اي شيء، سوي لك شيء زي الرجال. رجال زمان يا ريان قالوا في راجل فقير رزق اليوم باليوم. الصباح لما يجي ماشي الشغل زوجته بتقدمه لحد الباب وتقول له اتقي الله فينا، احنا بنتحمل الجوع لكن ما بنتحمل النار. جيب الفيلا والمصنع وال VXR ونحن بنتحمل النار. أصل فيه ونحن ده والنار ذاتها. عمل لك حاجة يا محمد، عمل لك حاجة زي الرجال. الرجال ديل بيلغفوا يا ريان، بيلغفوا. وانت مالك؟ ما تلغف معاهم. اللغف وسووا لهم شنو؟ ما ياهم زيك مستمتعين ومتجدعين ورموز مجتمع.